هضرنا البارح على المشكل اللي وقع ما بين حمزه منديل لاعب المنتخب من بعد الماتش ديال مع جزر القمر، من بعد ما سالك كمل واحد حط لي ان كومونتير سو انستغرام امين قال لي انت رقم 3 ما كتعرفش السونطري ايه حمزه منديل من بعد الماتش معصب، الماتش ما كانش واعر ما لعبوش مزيان، جاب واحد جواب خايب سبليه مو. اتصلنا بالسيد اللي دار الكومونتير. السلام عليكم، انا امين اللي تعرضت للسب من طرف اللاعب حمزه منديل. التعليق ديالي حمزه منديل كان جاي حيت عندي غيره على المنتخب الوطني وعندي غيره عليك، فاش كنبغيك حمزه منديل انا انتقدتك على الاداء ديالك وما انتقدتكش كشخص ومازال غنبقى من لي فان ديالك. حمزه منديل tu as insulté ma mère juste parce que je t'ai demandé d'améliorer tes centres mais je te pardonne, c'est pas grave, je te pardonne. انا l'excuse ديالك je l'ai accepté mais à condition Brina 3 points contre l'île de Comores à l'Atlet. Et Hamza me dit je t'aimerais pour toujours. Je resterai un de tes fans malgré tout ça. Ah, magnifique, magnifique. Amin, bravo Amin. Amin Moulakal. Amin Moulakal, bravo.